الو، هلا عدنان. اي يلا الحين جاية انا، بس قلت بمر اينشتاين، طاقة براسي القهوة. تبون شيء؟ ان شاء الله كوكيز عادل، بعد Spanish. Okay، انا بعد باخذ لي Spanish امريكانو حق وقت ال live ان شاء الله. ادري ادري ادري، ان شاء الله. Okay تم، يلا شوي وي ما اطول. الو عدنان، الحق علي. شنو؟ الحق علي عدنان. ايش فيك؟ ايش فيك؟ يبا ومش فيها. حنان فكيني، ايش فيك؟ ايش صاير؟ سيارتي انباقت. والله عبالي عندك سالفة، سيارتك انباقت، انت فيك شيء؟ لا انا بخير، ما فيني شيء. بس خلاص يا معودة، السيارة تتعوض، ايش فيك؟ عادي. انا مو همتني السيارة، اللي هامني اللي داخل السيارة. شنو داخلها؟ فروحة داخل السيارة. شنو؟ انت شلون تخلين سيارة مبطلة وتنزلين الكافيه تطلبين؟ ثواني بس نزلت، ثواني لفيت راسي ولا السيارة رايحة. ولو ما تدرين الدنيا الحين تخرع. تكفى لا تزيدها علي. بس فالحة علي بنت العز والدلال. أنا وايد خايف. وأنا بعد، المشكلة إن هي صغيرة ما تقدر تسوي شيء. الله يستر. يا أخوي يا أختي لا تحاتون، إن شاء الله اليوم ما راح تنامون ولو بنتكم عندكم. بس عندي سؤال، الساعة كم بالضبط صارت البوقة؟ تقريبا الساعة 3 الظهر. متأكدة 3 الظهر؟ خو أنت وايد تضيعين بالوقت. حلو، أنا الحين محتاج أعرف تفاصيل السيارة عشان أقدر آخذ إجراءاتي. شوف يا حضرة الضابط، السيارة إيجار، سيارتها موديها ال service، فأنا ما أعرف رقم السيارة بالضبط. زين عطني تفاصيلها، اللون، الشكل، الموديل. أتوقع silver. لا كنا أسود كنا. لا كانت أسود كنا. لا كنا كحلي. حلو، أنتم ما تدرون شو لون السيارة. الله يوفقنا إن شاء الله. آخ أخيرا وصلنا وما حد صادنا من الشرطة. شو معود؟ شفتونا الحاش؟ اي افتر راسي من تكحيس. تشفيط تشفيط وسويت تكحيس تشفيط شنو؟ تشفيط تكحيس تشفيط كيفك؟ زين هذه ترى البوقه وايد حلوة، انها اسرع بوقه صارت بحياتي هذه السيارة. بس انت ما لقيت تبوق ال sport، سيارة sport؟ احسن حق التشفيح والتمحيط. تكحيس هذا هو. بس انا ما احب sport، ابي جيب. وتنقي بعد؟ إيه. خلاص بعد يومين نشوف لنا جيب ونبوقه ونبيعه. إيه. تدري عاد هذه السيارة مبعناها فلوس وايد، راح نجيب وايد فلوس. فلوس؟ إيه. نطلب مطاعم. شنو؟ نطلب مطاعم. لا عندك المطعم نطلب منه. نفسه صدق؟ والله نطلب ابي اكل وايد. انا بطلب 4 بيتزا. ليش 4؟ واحدة حقي وواحدة حقك وثانيه حقي وثالثه حقك. ثنتين. لا واحدة. صح. انت ايش فيك تحكي على شكلك جوعان؟ اي والله جوعان، انا ابي اكل، فيني بطني يعورني. بطنك مو هني، بطنك مني تحت. اي هذا معدتي مني. اي زين. زين الحين ايش بنسوي؟ ما ادري ايش صافتينا هني. ما ادري، انا اعرف اني جوعان بس. نمشي عيل، خلينا ناكل. يلا نزل. ليش تناديني؟ ما ناديتك، انت ناديتني. شو صوت طلع منك عيل مال شنو هذا؟ مو صوتي انا، ما طلعت صوتي. يلا امشي، انزل. يلا عاد يلا عاد. تقعد تطلع اصوات وتلومني. صوت بطنك يضحك. مو صوتي هذا، هذا صوت بطنك انت. بطنك انت. بطنك انت. بطنك انت. بطنك. بطنك انت. بطنك العاد. بطنك انا. عطني فلوسي. ماكو فلوس. عطني فلوسي. السعر الصين. اي عطني فلوس. خلاص انزل نتفاهم بعدين. يلا عاد. يلا. انت ما دام هذا مو صوت بطنك، عيل صوت شنو؟ إعلان هام: حدث في صباح اليوم سرقة سيارة أمام أحد المحلات المعروفة وبداخلها الطفلة المعروفة باسم بيبي فروحة، وعلى من يجد الطفلة أو السيارة إبلاغ أقرب مخفر، حيث أن العائلة تطلب المساعدة من أهل الخير، وعلى من يجد المساعدة التواصل مع الرقم الظاهر أمامكم. اي ولول صرف. الحين يوم ينبوك سيارة ما لقينا نبوق الا سيارة داخلها بنية صغيرة صغيرة. كلام منك انت. ترى الحين مو كذي، الموضوع اكبر، الدنيا كلها محفوسة على هالبنت. شو نسوي الحين؟ شو نسوي؟ البنت واهلها اكيد بيدورون عليها، بيقولون هاي وين بنتنا؟ وين راحت؟ اكيد رايحين اهلها. شو نسوي الحين احنا؟ شوفها تخزني. شوف، لا بشوى لا ضحكة لا كلمة، كل شيء ساكت. من موبايلك الثاني ما افهم انا. بس الحين انا اقول لك ترى يعني ترى حرام. شنو؟ يعني مهما كان يعني هذه بنية صغيرة، انا قلبي يعورني، انا ما ارضى يعني، انا اقول لازم نخاف الله فيها يعني. شو نسوي يعني؟ نسوي لها حبسة قباقب يعني؟ ما نسوي لها حبسة قباقب تتغذى. انت قاعد تتغذى بنية ياهل صغيرة. ترى ما اسوي لها باشا يعني. لا تذبحها انت. لا شو اسوي؟ لا بس انا رحت، انا عملت حسابي وساعة زرقت، رحت الجمعية شريت لها اغراض وجيت. الجمعية ايش ما تقول؟ يمكن ابي كاكاو. وقتها كاكاو، تعال وقتها كاكاو. اي والله احنا بحوسه، هذا يبي كاكاو. هاي شو نسوي الحين؟ جبت لها حفاضات. شنو حفاضات؟ لا ما شاء الله يعني ما لبس حفاضات انت صغير. ما اعرف ابدل حق اياها. انا اعرف، انا اسوي، انا ادبر عمري. سوي كيفك، انا ما لي شغل. جبت لها بعد حليب. زين. جبت لها شفت ويا اغراض وياي. جبت لها كلوركس. لا ايش حق كلوركس؟ عشان تتسبح بنيه. تذبحها صعد هي؟ دراني انا. لا الحين شو اسمه؟ قال انا شو تخزني انت تخزني يا صالح، بس لا تخرعها. خل اسوي لها انا، اسوي لها انا اكل. لا طالع تخرعها، بس خلها. يعني خلي البنية. بتسوي لها حليب؟ ابي. ايش حقتها؟ وينها؟ بسوي لك حليب. تعال ساعدني بطل الماي. خلاص بس من كثرها. هذا كله كذي. شنو انت؟ القصار مال ياهال؟ قاعد تبي الحليب؟ تعال شوف. جرب الملحة زين. شوربة. لا صح حليب. طيارة طيارة طيارة. ما تضحك نفسه. طيارة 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 حبيبتي. اوه. شو؟ العب العب. في احد يلعب يهال؟ هل تستانس؟ خل تقول شيء. صوتك يخرع. إيه. لا شفت تاكلها انت. الحين خايف. شنو؟ انا خايف ان هي تتعمد ما تاكل، بعدين يصير فيها شيء، بعدين نروح فيها. يما نزلت صور فروحة بال social media وايد راح تساعدنا وتوصل الخبر أسرع. الله يحفظك فروحة، ما أدري إيش حالك الحين وعند منو. واحد اثنين ثلاث أربعة. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? मेरी finger मेरी कुर्ता है قطع عندك قاعد اقول لها إي. شو اسمه الميري يلا ما يخالف يلا. هني شغلني له شغلني له. غني اغاني اغاني ثانية. اضرب خلي حسنه البيت. انا ما اضرب كلها ما اطفال هذه. اطفال؟ إيه. عرفت. وين مارق مريت جنب هذه مالت اطفال هذه. ما شنو؟ مالت هذا حق الاطفال اسمعها. لا حق الاطفال اسمعها مو مالتنا. ايش اغني لها؟ لا انت غناها. لا غني ايه غنية الاطفال هذه baby shark دو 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 دو. انت الشرك الدور. انت مو قاعد اسبك. شنو؟ شد baby shark دو دو دو. اي بشي. إيه هذه baby shark دو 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 baby shark دو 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 baby shark mommy shark دو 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 mommy shark دو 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 mommy shark ليش ما تضحك؟ ما ادري انا وين الليل الاول. هذا حالتنا. يلا يرضى قطعنا نفسنا عشان نونس الاطفال. صح. شو اسوي؟ تعال تعال تعال. انت ما عرفت من هذه؟ هاي بروح. بابا دق علي، بابا قاعد يبكي، بابا خايف. رد عليه زين بصور وياها. لا مش هيك. اغير صوتي ولا اسوي نفسه؟ غير. الو هلا ابو مشاري. بوبو شلونك؟ شو اخبارك؟ معاك الخطافين. لا ايش حق بغير صوتك حيل؟ ولا حق ولا فعلة خير. فعلة خير مسيكينه مظيليمه انا اللي باعوني. اي هذه ليش تشتكي؟ ايه اقول لك ترى مسيكينه بنتك فروحه يا حليلها ما تبكي. شلون؟ ايه نعرف مكانها. ايه احنا اللي باقيينها. لا احنا اللي شفنا اللي باقيينها. ايه ها؟ ايه لا موجودة بالحفظ والصوم مسكينه، كانت نيد انتفخ بطنها. ايه يا حليله جبنا لها بعد ناني ربتها. نومناها. سوى ايه شلون؟ اي والله شفناها جمعية عند الجمعية عند الخضار مسكينه قال ايه بنجيبها شلون ماني؟ اي والله بتلشين فيها. بتلشين فيها. ليش تضحك؟ ما يضحك. ايه لا احنا فبنردها لكم. ايه السيارة لا خذينا لا ما ندري ما ندري. رد انت كلمة قول له ما ندري عن السيارة. ما ادري عن السيارة. شوف البنية بروحها. بنيه بروحها تمشي مسكينه قاعد تتشرى وبين وقت الكيلو تتشرى على طول تتشرى. تتفضح على خصم. لا بس قول له لقينا بنتك وخلاص. لقينا بنتك خلاص عاد خلاص. لا هذا بطني يعاني. ايه خلاص دز لي location خلني اي ومزاجي يعدل قهوتي عندك ان شاء الله. دز location اجي لك ها ونجيب لك البنية. شنو السيارة اللي بتجيبنا غير اللي بقناها. ايه اللي بشاير شلونها؟ شو اخبارها؟ سكر التليفون. باي. تكون هني، انتوا بس لا تحاتون، هذه بنتكم ان شاء الله جاية. شنو؟ الشرطة شو اسوي؟ شو اسوي؟ سو مثل ما غير صوتك، ما اعرف انت غير صوتك فكني. وي غبرة. يلا غير صوتك. ولا يا خلي. ليش تغني؟ عشان نحسسكم انه ما قصر مير البخت. الحمد لله على السلامة، تو ما نور البيت. الحمد لله على السلامة. هذه بنتكم يبان؟ هذه ما حكت الا لما جت عند اهلها. مشكورة يمه، مشكورة يمه اللي جبتيها. العفو يمه، مشكور يمه. شنو قاعد تقولين انت؟ ايش ما شاء الله عليكم، ما شاء الله يا الصفوف الاولى، والله انتم قدها يعني، ما قصرتوا معانا بطول يلا اشوفكم على خير. لحظة يبا لحظة، وين رايحين؟ انتوا وين حصلتوا الياهل؟ احنا؟ بقناها؟ لا لقيناها. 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 الله الله الله. إيه. بس كنا تصيح تنوح في الجمعية، كنا احنا رايحين تنوح؟ تنوح. ما ناحت الحمامة. إيه؟ كنا قاعدين احنا نتقضى اغراضنا وتونا ماخذين من بابا كنافه. والعيال تبكي. مسكينه. تبكي، قلنا ايش فيها هذه من بنته؟ انفطر عليها فادي. فادي بس لو تغطين شنبك احنا بخير. زين. كنا قاعدين شو اسمه، قلنا من امها من ابوها ماكو احد. وي عرفت وي شنو؟ عدنان ما عرفتني؟ منو انت خالتي؟ ما عرفتني؟ انا ام غلوم. ام غلوم؟ ايه. ما اعرف واحد اسمها ام غلوم. انت على قولت سيده شفتي بس ابيض قلتي غلوم. شو اقول؟ وهقت انا. خليني احكي علي انا. او ما عرفتني. انا عمتك فوزيه كمال. فوزيه كمال؟ ايه. ما عندي فوزيه كمال. ما عندكم؟ انتوا اي كمال، حولي ولا كمال عديليه؟ هذاك عصام كمال. والله الصفوف الاولى ما قصرتوا. والله ما قصرتوا، ما قصرتوا الامانة، بدعتوا ما قصرتوا، بدعتوا والله. عجيه احنا انتوا وين لقيتوا الياهل؟ بقي احنا خلصت. وين باب الدورية بس انا؟ قاعد دوري حياك سابقك. اي يمه قاعد ورا. لا تقعد ورا، انا اللي راح اسوق ان شاء الله. قرت عينكم بردة البنت، والحمد لله على سلامتها. الله يسلمك يا حضرة الضابط، مشكور ما قصرت، الله يعطيك العافية. ما سوينا شيء واحنا بخدمتكم. السلام عليكم. سلام. حبيبتي فروحة، الله ردت.